ابو داود، شنو اليوم هنا قاعد؟ هاي شنو البديك؟ كان اليوم انا بيني وبين رايي هذا يصير هاي دهن. هاي مقدار نخليها ساعة تفور وهاي يصير دهن. اذا تبيض الديايه وهاي نطق لنا بيضة مقدار. نطق لنا بيضة، ما نضغط الدولة كلها على الدولة كلها على الدولة على الدولة على الدولة، عم شو تصير الدولة؟ شو يصير؟ على الفقير، هو الفقير شو عنده؟ غير الوزير يقول ما يضايق الفقير ولا يضايق هذا. خويا وهاي توله. يعني صدق من قال ما يضايق والله ما بالدولار. يضايق الفقير. كان صدق هو. والله العظيم هو يفتهن. يعني اكلته كلها دغل بدغل. دغل، وهذا هاي توله هم نسويها هاي وناكلها. وهاي خضرة. والله زين. شنو شاي شريد كله دياي وكله شاب العيم الوادم الصيح الفقير راح لا، ينضر والله الفقير بالدولار. راح يحرون، انا هسه بالنسبة لي راح يحرون الفقير، لا الشغلة شو اسمه لا. اخويا النوبتي شنو؟ الوزارة خلها نايمة بيتزا مال الخروف. لا يدري بالفقير ولا لا، خلي يرتاحوا، الفقير ما يريد شيء. خليه مرتاح يرتاح. خير ان شاء الله. هذا عشاي وهذا غداي، شنو؟ بارك الله بكم. انا اجز السنة بذني.